السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى من الله تكونوا بخير. نكملوا ان شاء الله الحصه ديالنا. المهم اليوم ان شاء الله عندنا واحد الميثود كيفاش اننا نديرو نحسبوا ليكو دو غوفيا. عندنا شي حويجات خصنا نعرفوهم ان شاء الله، نبداو ديريكتومون بلا ما نضيعوا الوقت. واخا لي ميثود دو كالكول دو غوفيا عندنا ثلاثه، عندنا الفيفو، عندنا الليفو، عندنا الكميب. فيرست ان فيرست اوت، لاست ان فيرست اوت، وهنا الكو مويان يونيتير بوندير. المهم ثلاثه ديال لي ميثود خصنا نعرفوا كيفاش نخدموهم. ملي يقولوا لنا نحسبوا الكود غوفيا ديال واحد البيان، كيفاش انني نخدم بهاد لي ميثود ثلاثه بهم، كيفاش ندير نحسب. والكود غوفيا شنو هو؟ باش انني نوصل للكود غوفيا خصني نحسب دي كو. المهم لي تيب دو كو شنو عندنا؟ اول حاجه غادي نشوفوا الكال الاولى، عندنا لابسونس دو ستوك، ما عندناش ستوك. دونك تتكون عندنا لاشا، تتكون عندنا لا برودكسيون، وتتكون عندنا لا فونت. صافي ما عندناش ابسونس دو ستوك. دونك ستوك ما عنديش، ملي شريتو برودكسيون عندنا ثلاثه ديال المراحل. صافي هاد الكا هادي بسيطه. المهم غادي نشوفوها، واخا هي تكون في الامتحانات بزاف، ولكن غنشوفوها باش نفهموا كيفاش نديرو نخدموا. اما اللي كان تيكون في الامتحان هي ملي تيكون عندنا ستوك باش نخدموا لي ميثود. دونك هاد الابسونس دو ستوك، دونك هاد لي ميثود غاديش نخدموا فيهم، هادو تيكونوا باش يكون عندنا ستوك. صافي المهم نبداو كيفاش اننا نحسبوا الكود غوفيان اللي داير عليه هادشي كامل. دابا لابسونس دو ستوك، دونك عندنا ثلاثه د الحوايج قلنا، عندنا لاشا وعندنا البرودكسيون وعندنا لا فونت. دونك عندنا الكود داشا وعندنا الكود ديال البرودكسيون، كو دو ديستريبيسيون. صافي ثلاثه ديال لي كو باش في الاخر تنحسبوا الكو غوفيان. دابا نشوفوا كيفاش ان شاء الله نحسبوا هاد لي كو هادو سامبل. غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس. صافي مزيان. ليكزيرسيس هو عندنا واحد لونتربريز باش انها تنتج واحد البرودوي، ولا باش دير لنا هاد البرودوي شحال يطيح عليها، شحال تخسر فيه. نشوفوا شنو كاين. عندنا واحد طابلو ديال لا ماتيير، هاد البرودوي هذا اللي هو البرودوي اكس باش ننتجوه خصنا لا ماتيير ان و ان. تا القرايه ديال ولا القرايه ديال ليكزيرسيس خصني نفهم كيفاش نقراها باش نعرف ملي تنجيب لي دوني. دونك باش ننتج واحد البرودوي اكس عندنا دو ماتيير، عندنا ام وعندنا ان. لا كونتيتي د ام اللي هي 5، والبري يونيتير يعني شاك يونيتي 10 تعطينا 10 دراهم. دونك 5 ديال لي كونتيتي عندنا 10 دراهم، شاك يونيتي تعطينا 10. المهم الان لا ماتيير ان عندنا ثلاثه ديال لي كونتيتي، شاك كونتيتي يعني الوحده تعطينا 20 درهم. هادو لي زانفورماسيون غادي ندوزو. عندنا لي دوني ترونسبور دي ماتيير بروميير، دي ماتيير ترونسبور دو ماتيير، يعني هاد اللي باش نجيبوهم طاح علينا ب 6 دراهم. صافي ترونسبور دو اكس هذا راه برودوي، يعني شنو البرودوي ولا واجد. دونك باش نديوه نبيعوه ولا شي حاجه شحال طيح علينا ب 10 دراهم. هذا واحد بيتي اكزيرسيس اللي هو سامبل باش نفهموا كيفاش تدوز لوبيراسيون. دونك هنا عندنا لا مان دوفر، الخدامه دو برودكسيون. دونك دخلنا البرودكسيون 50 درهم. صافي عندنا لينيرجي دو برودكسيون، داكشي الضوء كدا وداكشي دو برودكسيون 7 دراهم. شنو يطلبوا منا؟ كالكولي هنا كالكولي لو كود غوفيان. صافي نحسب لو كود غوفيان. دونك شنو قلنا باش نحسبوا الكود غوفيان؟ خصنا نحسبوا شي حوايج اللي باش نوصلوا للكود غوفيان. فوالا ندوزو لهنا ونديرو لابليكاسيون ديريكتوم. الكود داشا غنحسبوا الكود داشا هو الاول، كود دو برودكسيون، كود دو ديستريبيسيون. من بعد عاد نحسبوا الكود غوفيان. باش نوصلوا لهذا خصنا نحسبوا هادو اوبليجي. صافي اول حاجه سميتو الكود داشا. شنو هو الكود داشا؟ هو لونسومبل دي شارج داشا. الكود داشا هي من انني شريت داك باش انني ننتج هذا البرودوي، شنو شريت شنو استعملت. دونك شنو قالوا لنا هنايا؟ لونسومبل دي شارج داشا، يعني اي حاجه باش انني مشيت نشري هذاك البرودوي ولا ديك الماتيير اللي نجيبهم باش ننتج البرودوي شنو ضيعت فيه. دونك شنو عندنا هذا البرودوي باش يتنتج قالوا لنا عندنا شنو؟ عندنا لا ماتيير ان اللي هي 5 ديال لي كونتيتي 10، وعندنا الان اللي هي 3 ديال لي كونتيتي في 20. دونك هادو لي ماتيير باش نحتاجوهم باش ننتجو لو برودوي اكس. صافي حاجه اخرى غادي نجي نقرا لي دوني. هنا عندنا ترونسبور دي ماتيير. دونك انا باش نمشي نجيب ديك لي ماتيير ترونسبور خسرت عليهم 6 دراهم. هذا ترونسبور دو اكس. دونك هادشي هذا ماشي في لافاز ديال، ماشي في المرحله ديال لاشا. دونك تنشوف غير اللي في لاشا، يعني عندي الترونسبور د لاشا وعندي لي ماتيير ديالو. كندير نحسبها نجيو لهنا ديريكتوم. قلنا لونسومبل دي شارج داشا، غنجي لهنا ندير لابليكاسيون ديريكتومون. الكود داشا شنو قلنا عندنا باش ننتجو؟ لقينا 5 باش اننا ننتجو هاد البرودوي. عندنا لا ماتيير ام و ان، 5 من الام ب 10 و3 بكذا. دونك شنو ندير؟ عندي 5 مضروبه في 10 بلس شنو في واحد اخر 3 مضروبه في 20 كونتيتي ام. دونك هاد البرودوي اكس تيتكون من الام و ان، دو ماتيير. دونك 3 مضروبه في 20. والثالث واش مشيت نجيب هذا البرودوي باش نصنعو شنو جبت لي ماتيير، ولكن درت شي حاجه اخرى خصني ترونسبور. دونك غنجي ترونسبور 6 دراهم، غنزيد 6 دراهم بلس زائد
6 دراهم. الا حسبت هادشي كامل غيعطيني 116. سامبل مزيان. ندوزو الكود دو برودكسيون. الكود دو برودكسيون شنو تيساوي لي الكود داشا زائد اوتر فخي دو برودكسيون اللي هما لي مان دوغ والانرجي الى اخره. دونك في المرحله ديال لا برودكسيون ملي جيت تنتج شنو الحوايج اللي ضيعت. دونك هذيك لي ماتيير اللي جبت الكوداشا اللي شريتهم جبتهم باش ننتج بهم، جبتهم لا برودكسيون باش ننتج داك البرودوي. دونك الكوداشا اللي هي 116 جاي اونتخو شارج ديال لا برودكسيون اللي داخلين لنا في المرحله ديال البرودكسيون. واخا نمحي هادشي هذا قلنا كوداشا اللي هي 116 يعني هادشي راه عنده علاقه باش انني ننتج بيان ماشي وقفات هنا. هاد لي ماتيير جبتهم لهنا خسرت جبتهم. دونك الكود دو برودكسيون شنو عندي؟ الكود دو برودكسيون شنو عندي هنا؟ ترونسبور لا ما داخلش في الكود دو برودكسيون. دونك عندي لا مان دوغ دو برودكسيون 50 درهم. دونك غنزيد 50 درهم يعني الخدامه باش ننتج الخدامه شحال خسرت عليهم. وعندي الانرجي دو برودكسيون 7 درهم زائد 7 درهم. واش عندي شي حاجه اخرى ديال البرودكسيون هنايا في الطابلو؟ ما عنديش. دونك غادي نجبد هاد الطوطال هذا ونحسب صافي. تعطيني 173 صافي. الا جمعت هادشي تعطيني 173 مزيان. حاجه اخرى شنو عندي؟ عندي الكو دو ديستريبيسيون ديال التوزيع، لان البرودوي هو نتجتو البرودكسيون نتجتو من غادي نمشي الناس اللي دومونداو لي البرودوي نديرهم. دونك عندي الكو دو ديستريبيسيون شنو هما؟ هي لونسومبل دي شارج دو ديستريبيسيون اللي هو ترونسبور ولا البوبليسيتي ولا شي حاجه صافي باش انني نوصل هاد البرودوي. دونك غادي نجي لهنا نمسح هادو ونشوف شحال خسرت في الديستريبيسيون. يعني انا باش نمشي نوصل السلعه الماليه شنو خسرت؟ اغلبيه تيكون ترونسبور. دونك غنجي لهنايا سالينا من هادشي عندي ترونسبور دو برودوي. دونك ترونسبور شحال طاح عليا الا بغيت نوصلو ب 10 دراهم صافي. فوالا هنايا عندي كل ديستريبيسيون اللي هو 10 دراهم. هنا هذه هي مرحله الديستريبيسيون. قالوا لنا الكود روفيان شنو هو الكود ديال البرودكسيون زائد الكود ديال الديستريبيسيون. دونك شنو هو الكود؟ حيت شنو الكوداشا داخلنا في البرودكسيون. البرودكسيون هو اللي 173. نجي لهنايا يعني الكود روفيان تيجمع لنا هاد لي كول بجوجهم برودكسيون ديستريبيسيون. دونك شحال عندنا؟ عندي 173 بلس الكود دو ديستريبيسيون اللي هو 10. دونك شحال هي 183. واضحه الامور ياك صافي. دونك هاد البرودوي اكس اللي بغيت ننتجو شحال طاح عليا؟ 183 درهم 183 درهم صافي. واضحه. هاد اللي قلنا لا ستركتور ولا لا ميثود الاولى ولا البروميير كا لابسونس دو ستوك تكون سامبل فيها 3 المراحل ولا 4: كود داشا، كود دو برودكسيون، الكود دو ديستريبيسيون والكود روفيان. الكود روفيان هو لونسومبل ديال الكود دو برودكسيون زائد الكود دو ديستريبيسيون. هاد لافاج هادي بسيطه، نتمنى من الله انها تكون سهله، حيت ان شاء الله اللي موراها غادي نديرو فين تيكون عندنا الستوك كيفاش نديرو نخدمو. يعني ملي تيكون عندنا الستوك غنخدمو لي ميثود بثلاثه، يعني اي ميثود هنا خصني نضبطهم كيفاش انني نخدمو بهم صافي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.